السلام عليكم. غادي نديرو دابا الكمالة ديال الكور ديالنا ديال الالغوريثم. نبداو بواحد البتيت ريكابيتولاتيف ديال داكشي اللي شفنا في لا فيديو بريسيدونت. اول حاجه شفناها شنو هي الديفينيسيون ديال الالغوريثم، شفنا لا ميثود ديال ريزولوسيون ديال واحد البروبليم اللي كنتبعوا واحد لابروش ديسوندونت، نديرو سبيسيفيكاسيون دوني تريتمون ريزولتا، وكان يكونوا عندنا دي فاريابل دي كونستانت. شفنا لا ستركتور ديال الالغوريثم كيفاش كنكتبوه، شفنا لي فاريابل لي تيب ديالهم نيميريك تيست بوليان، ودرنا لا ديكلاراسيون دي فاريابل. شفنا لي زوبيراتور اريثميتيك اي لي زوبيراتور لوجيك، حيت قلنا اننا لي زوبيراتور لوجيك غادي نشرحوهم في لي زيكزيرسيس. داكور، وشفنا لي فونكسيون دونطري اي دو سورتي. دابا غادي نشوفوا لافيكتاسيون. شنو هي لافيكتاسيون؟ نبداو بهذا الجهه. كيقول لك لافيكتاسيون cette opération consiste à affecter une valeur de même type. de même type. شنو هي de même type؟ ميمكنش نافيكتيو واحد الفالور مثلا اونتير لواحد type يكون تكست او لا بوليان. داكور، à une variable. وكما قلنا variable هي واحد لاكاز في لا ميموار. داكور، l'affectation est représentée par une flèche vers la gauche. هكا كنريبريزونطيوها، flèche vers la gauche. Cette opération est notée comme suit. واحد l'exemple. variable affectation واحد لا فالور كنافيكتيو واحد لا فالور واحد لا فاريابل. هادشي ديالنا على اليمين كنحطوه في هادشي ديالنا على اليسار. D'accord. Cette notation veut dire que la variable située à gauche de la flèche prend la valeur de l'expression située à sa droite. هادشي اللي قلنا، هادشي اللي كاين في اليمين كيتحط في هادشي اللي كاين في اليسار. هو درنا لنا واحد ليكزامبل. مثلا عطاونا واحد لا فاريابل سموها x، وافيكطاو ليها حطوا فيها لا فالور ديال a زائد b مقسوم على 3. كون عندنا مثلا هنا 3 زائد 3 اللي هي 6 مقسوم على 3، x غادي تكون فيها جوج. مثلا هنا نقولوا هاد x فيها جوج، حنا كنخدموا بلابروش ديسوندونت، هاد x سابقه هادي. دونك الا قلنا x نافيكتيو ليها x زائد 1، دونك جوج زائد 1 هي x ولات فيها 3. هو هنا واحد البيت اكزامبل ثاني. كاين عندنا كي قلنا لا ستركتور دان الغوريثم كنبداو بالنون، هي الغوريثم تيست جوج. لي فاريابل عندنا النون برينون عباره عن تكست. ديما نشوف لو تيب عباره عن تكست. درنا ديبي جينا النون، درنا لا فليش فيغ لا غوش بحال كي قالوا لينا، واش جينا جون. سمينا هاد السيد هذا اللي كاين هنايا جون. دونك افيكتينا لهاد لا فاريابل نون هاد لا فالور جون، ودرنا نفس الشيء بالنسبه للبرينون. شديناها هنايا ودرنا ليها واحد لافيكتاسيون كتبنا فيها الضوء. خصنا نردوا البال انه ملي كيكون عندنا واحد تيب تكست كنديرو هاد لي زاكروش هنايا، كون حيدتهم غادي يتم هذا غلط. علاش كنديرو كاع لي لونغاج دو بروغراماسيون هكا كيخدموا، كنديرو دي زاكروش ولا وحده. المهم هكا باش كنكتبوا، هذه الطريقه باش كنكتبوا في اغلبيه لي لونغاج دو بروغراماسيون. حنا غادي نمشيو نديرو دابا واحد ليكزامبل ساهل اولا واحد التمرين ساهل باش نفهموا لافيكتاسيون و لابروش ديسوندونت كيفاش كتخدم بالنسبه لافيكتاسيون. هو عندنا هنايا واحد ليكزيرسيس صغيور زوين ديال لافيكتاسيون، غادي يورينا كيفاش نخدموا لابروش ديسوندونت وكيفاش نافيكتيو. داكور، هنا اش قال لينا في ليكزيرسيس؟ قال لي بغا يعرف لي فالور دو ا بي اي سي ابري ليكزيكسيون ديال لي انستركسيون سويفون. من غادي نديرو هاد الالغوريثم، من غادي نديرو له واحد ليكزيكسيون مثلا في واحد اللونغاج، بينا نعرفوا هاد ا و بي هاد سي هادي شحال يكون عندنا. هو اش دار فاريابلز، هادشي اللي قلت لكم. كاين اللي كيكتب فاريابل كامله وكاين اللي كيكتب فار، هما كتبوا على شكل فاريابل. ا بي سي عباره عن اونتي، هو تيب اونتي. دونك ميمكنش يجي هنا مثلا 7.5 ولا. دونك مزيان دار الديبي ديالو جا لهنا، ا افيكتا ليها 7، بي 17، عاود حط فيها بي. دونك هذا فيها 17، بي فيها ا بلس 5. شحال كنا فيها في اخر مره؟ فيها بي هي فيها 17 زائد 5 هي شحال فيها 22. غادي تجي للسي. السي شحال يكون فيها دابا؟ يكون فيها فيها بي فيها 17 زائد بي فيها 22. الا بقيتي غادي هكا غادي تعرف بلي فيها 39. الا بقيتي غادي هكا غادي تخربق. دونك الطريقه هي دي خدموا بصفتك واحد الوتيزاتور، غادي تعتبر راسك بحال لارام، تفكر بالطريقه ديال لارام وغادي تتبع لابروش ديسوندونت. كيفاش غادي نديرو لها؟ غادي نجيو لهنا، هذه هي لارام. كي قلنا لارام كتستوكيهم، كتعطيهم واحد هنايا واحد لادريس ميموار، وكتجي هنايا كيكون عندهم واحد ديك ليدونتيفيكاتور، واحد لو نون اللي كنسميوه حنا هذا سميناها ا بي سي، وهنايا واحد لا فالور. قالوا لينا ا فيها 7 سير بلاص غادي نديرو غادي نكتبوا 7 هنايا، ماشي نفكروا. جا قال لك بي فيها 17، اجي دير هنايا بي فيها 17 بحال ما بقى، وغادي دير هنا. جا هنا قال لك فيها بي، هي غادي تولي فيها لا فالور دو بي. غادي نجيو لبي فيها 17، غنكتبوا فيها حتى هي 17. هي دابا فيها 17، بي فيها 17، وديما عقل فين وصلنا حنا هنايا. دابا قال لك بي فيها زائد 5، شحال فيها؟
كون بقينا هنا كون شفنا 7 كون فضلنا دابا لا هي 17 زائد 5 غنجيو لهنا 17 زائد 5 زائد 5 اللي كتساوي لينا شحال قلنا 22 دونك غادي نجيو غنكتبو 22 داكوغ فين وصلنا هنا. دابا السي قال لك فيها ا بلس بي. شو دابا كيبانوا لك ما بقيتيش مخربق غدير ا بلس بي هنا هي 17 زائد 22 بونس هي 39 هي باينه هي 7 جوج 9 وهي 39. دابا قال لك السي ما بقاش بغاها تكون فيها ا بلس بي ولا بغاها بي ناقص ا. هادي هي لا بروجيسيون ديما نتا غادي لتحت بي نقسم منها ا بي 22 نقسم منها ا 17 هي 5. وحنا فكينا الالغوريثم ديالنا بواحد الطريقه سهله. قال لك عطيتي فالور ا فيها 17 بي فيها 22 سي فيها 5. سي تري بيان. نتمنى تكونوا فهمتوا لافيكتاسيون. دابا الفيديو الجاي نديرو فيه دي زيكزيرسيس باش نفهموا شويه اللي درنا كامل ومن بعد غادي نكملوا الكور ديالنا وشكرا لكم.